شو عم تعملوا عمو؟ نقي خبز. العالم بطرانة بتكب الخبز هون. لك قديش طلعنا واسع فيه بالأرض. وضل العالم ما بتعطي لحدا بتكبن. منين الخبز عم يجي؟ مساعدات اللي فاتت للناس. وانتم ما استلمتوا شيء؟ لا، لو استلمنا شيء في عنا اكل ما كنا اجينا لهون لنقي خبز وناكله. من وين انتم؟ احنا من الحجر. كل عمل هدنة الا الحجر ما عملت هدنة. وانت شو عم تعمل كمان؟ هذا اخي عم يلم معي خبز. باكل نحطه مع الشوربة من عنده. كيف عايشين انتم؟ عايشين بس على شوربة المي، على شوربة البهارات، على بهارات الاندومي والماجي. قد ايه صار لكم على هالوضع؟ لنا فترة على شي لنا سنة. أهلكم موجودين؟ عندي أبي، بس أمي طلعت لبرا وعصيت ومعها دفتر العيلة، ما قدرنا نطلع كرت لنجيب كرتونة. وأبي ضايعة هويته، ما في شي يثبت على شخصيته إنه مع قبل الثورة ضاعت هويته، ما معه شي يثبت. قديش عمرك انتي؟ عمري 10 سنين. شو بتتمني؟ أتمنى يرجع الأوضاع مثل ما كانت، ناكل كل شي ونشبع، مو مثل هلا الواحد ينام جوعان يفيق جوعان. معدته ما بتاكل، بتاكل من هون بتجوع من هون، ما تستحمل العيشة. أمي طلعت من الجوع، بس نحن بدنا الصبر. كل الثورة بيصبر إسا، الصبر بالجوع وبهالشي بيصبر إسا. يعني انتو لما معانا حدا، معانا الله. يعني انتو صابرين هلا؟ صابرين، الله بيفرجها. شو بتوجهي رسالة للعالم اللي تخلت عنكم؟ ما بوجه لشي، ما بلا كله طلع تركنا، شو مين ضل معنا؟ كنا عائلة الخطيب رحنا ما أكبرها، بس كله طلع تركنا هون. ما بحكي للعالم إلا الله يهنيها.